شايف هيك glass مال قهوه؟ هاي محفظتي، بيها كارتات وبيها فلوس، اخليها هنا. من كل عقلكم هاي الهوسه كلها على هذا جريندايزر السعودي؟ هذا مو الياباني. تاخذ من هنا وبعدين تحاسب على قد مواعينك. في امان الله. شلونكم حبايب؟ اكو شغله قالي لي عليها جماعة واريد اروح اشوفها. حاخذكم على مكان كلش حلو ندور عليها وان شاء الله نلاقيها. الجو شلون؟ 145 يقرا درجه حرارة اليوم، يعني غير لو تفتح الاشاره. اي شيء نشوفه هناك بدون تنمر. امشي بس اركز على الطريق، لانه اذا مخرج واحد فاتني يعني يمكن اكنسل المشروع كله. الشيف، منو اول شيء اجى، الدجاجة لو البيضة؟ ديج. موطني موطني. شنو رايك بالمنتخب؟ او غير لو يفوز، والله يعني كبدي كذاب اصلا. كل مرة اقول هالمرة وهسه مشكلة نحبهم. شو رايك بلعبهم؟ لعب النفس، الابراج والهاي كلها مضببه. شفت؟ راح المخرج، والله المخرج عملنا لازم افوت. والله احلى شيء بدبي انه هي دبي، تخبل دبي والله، كل شيء حلو فيها، شوارعها حلوه، بناياتها حلوه، تنظيمها حلو، نظافتها حلوه. خريطة العراق مو علم العراق. خريطة العراق. خريطة العراق يا معود. شوف شوف، تعرف هذا شنو؟ الخط الاحمر اللي بالشارع. بالضبط، طبينا. هذا الخط يقول لك انه سرعة الشارع قلت حتى لا يلزمك الرادار، فينبهك قبلها انه انتبه انه سرعة الشارع قلت. راح الرادار. ايه، الشارع يصير لونه احمر ويكتبون عليه سرعة جديده، انه هاي من هنا صارت سرعة قلت، فانتبه اذا انت ماشي اسرع من سرعة الشارع حتى لا الرادار يلزمك وبعدين تدفع الغرامه. ايش كم مرة متغرم؟ ما شاء الله، خير من الله، خير من الله. اعلى غرامة اخذتها؟ لا، ما عندي يعني تهور هوايه، بس هي غرامات الرادار غاليه. انا اجي اجدد الرخصة ادفع غرامات اكثر ما ادفع تامين ورخصه. بس هاي اول ايام، بس بعدين تعلمت. تعلمت الغرامات. اقول لك الله يعين، هذا البرج همين عالي وقريب من الشمس. ممنوع. بلي مو، بس هم كل فترة يرجعون يعدلون. هاي ان شاء الله صورتي هنا انا راح اطبعها. عرفت وين رايحين علاوي؟ ايه. وين؟ ماكو. تعرف شنو اكبر تحدي يعني عندي كل ما اجي هنا؟ ازدحام. لا. اللوفه. لا. المخرج. لا. parking. parking. ولا مرة جيت هنا وما تيهت بال parking. يلا هسه حتشوفون وين حنروح. دبي مول، احنا هسه بدبي مول، اكبر مول في دبي، يخبل وهالقد ما كبير. تاكسيات اكو ورايا، اذا تعبت اخذ التاكسي وامشي بيه بفلوس طبعا. كل شيء يفكرون بيه دبي. يلا. اريد اجيب شغله، اذا لقيتها حقول لكم شنو هي. احنا ب9 علي، ما تنسى، 9 B9. هسه بالثنتين مو بالتسعه. ال parking يا معود، يلا. بس والله ينفتح. تعرف انا ما اعرف بها المعلومة؟ معناته انت تجي هنا اكثر مني. او تعال تعال، خير بكم. هاي قد حلوه، اسمه Play، شو اسمه؟ مو كان اسمه V Park؟ اسمه V Park. المهم virtual reality. شوفوا شكو وراي هسه، كل دبي بس بالمقلوب ومجسمه طبعا. تذكرون بالشارع من قلت لكم خطيه برج خليفة بالشمس؟ هنا بالفي، شوف جد حلو، بارد وحلو، دا يلمع دا يلمع. هاي كل دبي مقلوبة. شوف طار هليكوبتر، شوف فوق الشارع. هي صارت دنيا ليل، انا اللي منورها. شوف شوف، هذا يصور هنا ويا هاي اللافتات. لا لا، احنا قلنا بدون تنمر. تخيل داخل هذا المول هالقد ما كبير، اكو سوق كامل يسموه الجناح الصيني او يمكن الشارع الصيني. شوفوا هاي اللافتات كلها بالصيني قد براكم، مطاعم ومحلات. ايش سعرها؟ شوف. اعطيهم مفتاح السيارة واخذ هذا. بس والله تحفة، شو قد خفيف. لا لا، ما اذكر اسمه حتى لا يصير دعاية. بس شوف ايش قد نظيف. وهنا بالاعياد بعد الناس يصيرون اضعاف، ويبقى دائما يلمع هذا المول، ولا تلقي شغله واحدة بالقاع، دائما نظيف. واذا تمشي هنا حافي بجوارين بيضاء تبقى بيضاء وتراهن وياك، هي لهالدرجة نظيفة دبي. شوف الشلال قد حلو. شفتوا هاي السيارة البيضاء؟ السيارات البيضاء تكون ببلاش، ما ادري ليش، يجوز المن، ما ادري، بس اكو سيارات ببلاش واكو سيارات بفلوس. فخلينا ندور على هذا ال board حتى نكتب اسم المحل، هو حيقول لي روح يمين يسار اطلع فوق انزل جوا على مود اوصل. هياتها هاي الشاشة اللي حدليني يعني شلون اروح على المحل. تعال كينوكونيا book store، رايحين على محل كتب، ان شاء الله ما يطلع بعيد. هسه هنا تفوت يمين. هنا نمشي، مو بعيد، شغلة دقيقتين ان شاء الله. فحتى تندل المحل اللي انت رايح له يحطون هاي الشاشات، تكتب اسم المحل ويقول لك انت هنا هسه امشي من هالطريق، اطلع يمين، مو اطلع يمين، فوت يمين، فوت يسار، اطلع فوق، انزل جوا، لحد ما توصل المحل، حتى ما تضيع وقت انت بدك تفتر. هسه اكو هنا المفروض فلكه، نعبر الفلكه وراها يصير على اليمين المحل حسب ما قالوا لي بالخريطه. شوفوا هاي الشاشة لخ، كل مكان بالمول تلاقي من عندها هاي الشاشات، حتى الناس ما تتيه وتضل تفتر. وحتى اذا تريد من ما تعرف وين مكان الشاشة تقدر تلاقيها باي مكان، حتى لا تضيع وقت تدور على الشاشة هم. هاي الفلكه اللي لازم نعبرها حسب ما قالوا قبل، وبعدين يصير على اليمين. واخيرا وصلنا بالفعل مثل ما قالوا بالخريطه، بس امشي شوية يصير هنا على اليمين كينوكونيا book store. تعالوا شوفوا شنو اريد اخذ. مكتبه فيها كل انواع الكتب، كل شيء. هذا ابي الروحي كرة القدم، هذا هو الاب الروحي الي في كرة القدم، مو هذا، هذا كتاب يجنن بالمناسبة. جراندايزر، هذا سوبرمان، هذا جراندايزر، بس هذا السعودي، جراندايزر السعودي هذا، مو الياباني. تريد تجيب لابوبو؟ لا تخيل الترند السخيف هذا. ليش؟ شو رايك باللابوبو؟ شنو رأيي؟ ما عندي أي رأي، هو أصلا يستحق أنطي رأيي لابوبو هذا؟ ما يستحق أصلا أنطي رأي. بس ما أدري والله الناس على شنو متخبلة. هو غير يلقي قسم الطبخ؟ وين اللابوبو؟ ها؟ غير الموضوع يا ماما، غير الموضوع، لابوبو شنو؟ احنا بمكتبة، لا تخليني اصيح. الناس تقرا وتتثقف تقول لابوبو. لقيت الكتاب. شوفوا شلون حاطين هنا القطعة انه هذا celebrity chefs، يعني الشيفات المعروفين. الكتاب اللي انا اريده هو مال جيمي اوليفر. جيمي اوليفر من زمان انا متابعه، كلش حلوة وصفاته ويعجبني طريقه طبخه. الكتاب اسمه Simply Jamie، هذا يعطيك وصفات كلش سريعة وتتسوى من any leftovers، يعني اي بقايا من الاكل اللي عندك تقدر تطورها وتسويها، واشياء سريعة للناس المشغولين واللي ما عندهم وقت هوايه. هذا الكتاب هو اللي ردته، يجنن. افكار مليار من عنده واحد يطلع. هذا جوردن رمزي، همينه من الشيفات اللي احترمهم كلش هوايه، طريقه طبخهم وعندهم هاي احس يعني من اتفرج على فيديوهاته احس طعم الاكل هيك يتفنن بيها يعني. طبعا هو انا ما حتعلم طبخ من عند هذا الكتاب، بس هيك كتب تعطيك افكار هوايه، مو شرط تطبقها مثل ما هي موجودة هنا، بس تاخذ فكرة من عندها وتسويها على الشيء اللي عندك متوفر بالبيت. هي افكار سريعة وعادة للناس المشغولين. هذا جيمي اوليفر. لا صوت عليه، الناس تقرا، احنا قاعدين مكتبه، بلا لابوبو بلا بطيخ. انت لازم تطلعني من هنا لانه انا حبقى ادور واتفرج عليه. هاي مكتبه، الناس تريد تقرا، لازم هدوء، ما نطلع صوت، لا تضوجهم. لابوبو؟ تقولي لابوبو هنا؟ ما افتهم هاي ليش حاطيها هنا، مكان مال كتب وهاي، بعدين حاطين التماثيل هاي اللعابات. وينهم جماعة؟ هاي مو بس انمي، هذا اكو انمي واكو هذا ستار وورز وجراندايزر هناك. جماعة ون بيس اموت عليكم. هاي كله قسم مال كوميكس. هاي سلاحف، هاي ما تجيلي يعني، سلاحف النينجا هاي نعرفها. مورتال كومبات هاي من انا اعرفها. هاي اعطيني اياها، بس اعطيني قبعة القش. ترفض؟ طبعا كيانو ريفز. جون ويك. مو تقولوا ما اشتريته، ترى اشتريته، غالي طبعا مو رخيص. ليش؟ ما اريد اقول، اشتري منه احلى. راح تقرا صدق؟ ها بيك؟ هذا المحل جراند ستورز، هو يبيع ادوات تصوير وكاميرات. اول ما اجيت، وين رايح؟ تعال. اول ما اجيت هنا على البيت اشتغلت عندهم بمعرض جايتكس. والله لا تخليني احكي، مو دا احكي. اشتغلت عندهم بمعرض جايتكس، بعدني هسه ما صار لي شهر من دخلت البلد، فكل ما اشوفها اتذكرها، كانت تجربه كلش حلوة. شنو في مواد؟ بس تصوير؟ ادوات تصوير، وهم الوكلاء مال نيكون. بعدين اوقف، لا تتحرك. اذا لقي لي مكان الكل يحبه، ماكو احد ما يحب القهوة. هاي specialty coffee، شوي يكونوا متخصصين بيها والنكهات مالتهم اضبط. هذا اشرب لي فد فنجان قهوة مضبوط حتى قاعد الراس ونكمل الفره مالتنا. الحين نشوف اي محل نلقي. تريد تسبح يم سمك قرش؟ يات الشاشة، شوف سبحان الله. والله عن جد اتفرج على القرش لقيت الشاشة. شوف اول وحده طلعت، سبحان الله، والله كانه يعرفون. اكو الطابق الاول واكو الطابق الارضي، احنا نسوي طابق يمكن هذا اقرب. هنا اذا تريد تغوص يم القرش يلبطوك يلبسوك كل شيء، ادوات مال الغوص ويا القرش. شوفه فد يوم اجي هنا البس هدوم مال غوص ما انزل، لا كذب ما حسويها. لا تسويها. ما اسويها. شو اللي بيها؟ اروح اسوي غير اشياء احلى. تخيل هذا التلفزيون عندك بالبيت، تخيل هالكبرى، شوف ايش كبرها، شوف نمشي مسافة يعني. لا شفت movie؟ سباق 100 متر. ايه، ايش قد كذبت اللي خشمك صار هالطول يا بينوكيو؟ ايش قد كذبت؟ شلون واحد كذاب ونحبه؟ ما ادري. هم رجعت تيهت، مو تيهت، بس انا جيت على المكان اللي وصفوا لي اياه. امشي، لازم اخذ الدرج عليه. ايه، لازم انزل من هذا الدرج، لازم ننزل. ما انتبهت للاخير. ننزل وبعدين جوات ما صار. معناته احنا بالطابق الثاني، لان هذا يقول الطابق الاول. شلون؟ احنا طلعنا مرة واحده، وهذا المول حيخبلني، ولا مرة اندليت فيه شيء. المفروض ننزل من هنا ويصير قدامنا هناك. شايف هيك glass مال قهوه؟ وين الناس تحب القهوه؟ تخيل عندك هذا ال glass بالبيت، وكل يوم تلقى تقعد الصبح تلاقيه مليان، يمشيك اليوم كله، يا يوم كله، اسبوع كله. هاي الكاسه كلها مخزنها بالبيت عندي، خلاص مخزون مال الحياة كلها. اكو شيء اسمه single origin، انه يكون منشا من مكان واحد، او يكون اكو mix هم يسووه مالتهم. ال mix يكون من اكثر من منشا ويخلطوها. اللي يفرق بيها القهوة انه وين مزروعه، شنو الحقول اللي يمها، مرات تكون حامضه اذا يمها حامضيات او شيء، وشنو درجه التحميص، شقره، وسط او غامقه. هي اطيب شيء الوسط، تكون الكافيين مالتها بعدها معتدل، ما طاير بالتحميص وما بيها مرارة هوايه. How are you? Which means it's citrusy you have? Sour, yes. Nicaragua and Colombia. Okay, it's all single origin, medium roast? Yeah. Only for the machine, Nicaragua. Cappuccino Americano, but this is we have coffee mix, we have Ethiopia, Brazil. Brazil. You're Ethiopian? شوف شو راح يسووها هسه، الكيمكس يخلون فلتر وينزلون مي عليها شوية شوية وتبدي تتنقط، ما تحترق، ما يكون كلش حار، فيبقى طعمها طيب وما يطير من عندها النكهات. هاي المصور طلب من هاي، سوى لك اياها احلى قلب وورده، شو تريد تسميها ما ادري. توزن القهوة على الوزن وتحطها بعدين على المطحنه بدرجة طحن معينه، وتروح هناك على اليمين اكو ذاك الدورق وحاطه بيه فلتر، تشوفوا اللي وراها، حتى ناخذ التركيز اللي نريده. خلتها على الميزان وصفرت الميزان، حتى كمية المي اللي حتنزلها همينة محسوبة ودرجة حرارة المي هم محسوبة. شوف شوية شوية يبدي يتشرب القهوة. فن يا أخي، فن والله، القهوة فن وذوق وأخلاق. ذلك السياقه. لا، القهوة. سامع بناقوط الحب؟ هذا ناقوط القهوة. شوف شلون ينقط. بس حلوة حلوة حلوة، حرامات ينحط شكر على القهوة والله. حط الشكر على الشاي بس لا تحطه على القهوة. من كنت مهندس كيميائي كنت أقول الذهب الأسود هو النفط الأسود، بس هسه صار الذهب الأسود عندي هو القهوة. تعال اقعد اشرب قهوتك. عوفنا، تعال اقعد اشرب قهوتك. شلون الاغنياء يشربون قهوه؟ بالله ذوقها. الاغنياء ما يشربوها بقلاصات ورق، هاي اول شيء. هناك هيك يلزموها، يعني تشرب توقيها بحلقك شوي حتى تجيك النكهات مالتها. هذا الكتاب اللي اشتريته مال جيمي اوليفر، هذا مطعمه هنا اللي بدبي مول، اكل ايطالي هنا، عنده غير اكلات، بس هذا المطعم جيمي اوليفر Italian. ما حنفوت هنا، خلينا نجرب اكل مختلف. تحب السوشي علي؟ لا. Okay، لا، تعال خير. كلش حارة، بس هناخذ insert واحد لبرج خليفه، ولو النافوره معزله. مال الشمس يم البرج، حتى ما اقدر اباوع عليه، حارة عليه. ها، خلصنا؟ حارة يا معود، خلينا نفوت. يلا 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 ناكل سوشي. النافوره مسدوده، يسوي لها صيانه، يقولون حتصير بدون مي، نافورة بس بدون مي. سحر ما ادري، AI، drone، ما ادري حيصير في. هولوجرام. هولوجرام. مو؟ كلش حلوه. سربناها، هاي معلومات مهمه. لا تقول لحد، بس باليوتيوب. انا كلش احب الصيف، ما احب الشتاء. شنو برد ومطر؟ بين دا كذب. صح، درجه حرارة 145 مثل ما قلنا، بس بدبي والله ما تحس بيها. سياراتك مكيفه، اي مكان تروح له مكيف، ومو بس مكيف، بارد. يعني هنا تلبس جاكيت عادي، اذا تفوت سينما اخذ دائما وياك شيء ثخين. سينمات ثلج كانه شتاء. وامن مكان بالعالم كله هو الامارات. تريدون الدليل؟ هاي محفظتي بيها كارتات وبيها فلوس، اخليها هنا، راح اروح اكل وارجع لها. شلون اكل وانا ما عندي محفظه؟ بس الكارت راح اجيب لك. جيب بس الكارت عاد، عوفها هناك. عفنا المحفظة هناك وجبت بس البطاقه. نخلص اكل ونروح نجيبها، حتبقى بنفس المكان. هذا هنا قسم المطاعم، نجمعيهم كلهم food court، بس هوسه هوايه، ما بيها حيل هالدوخه هاي. خلينا نروح لقينا مطعم بواحد احسن. هو احلى مكان تتسوق بيه، كل محلات بيه موجوده، بس اكثر شيء تاكل، لانه هواية اكو تنوع بالمطاعم. تحب عطور؟ هم هواية اكو عطور، ذهب، اكو قسم كامل مال ذهب والماس. انت الذهب والله علاوي. شوفوا، قلت لكم اقوى براندات العطور تلقوها. هذا اللي ورايا كله booth كامل مسويه مال شانيل عطور. اي collection جديد ينزل تلقيه هنا. هذا مطعم شيف براك اللي بدبي مول، اكو واحد لاخ ب downtown برا، هم يأشر عليه ويضحك. وغير نوصل للمحل. صار. صارنا ساعة نمشي. يلا احسن حتى نجوع زين. احلى سوشي حواكلك علي، تعجبك؟ قلت لي صح السوشي؟ لا. يلا عاد هسه وصلنا، ما نرجع نمشي. هذا مطعم سوشي يحط لك مثل الحزام، مواعين السوشي تجي قدامك، انت شنو اللي تريد تاخذه ممكن تسحبه تخليه عندك تاكله وتبقي الماعون، ولا ما تخلص يجون يحسبون شنو المواعين كل واحدة واللون مالتها ويحاسبوك عليها. تاكل حار لو لا؟ لا. okay، عاد هسه اجيب لك لا. اكل. والله عندي حساسيه. حطها بين هذا الاصبع، اول واحدة بين هذا الاصبع وثالث واحد، okay، والثانية تمسكها بهالطريقة هاي، فتسند هنا. أنا هذا دائما يكون ثابت وهذا اللي يتحرك. ها. هذا سمك سلمون ما مطبوخ، يحطوه ما مطبوخ، يحطوه على تمن زين وينكل راسا. هذا soya sauce وزنجبيل مخلل، واكو وسابي صح يجيبوا لي إياه. يحط عليه اللي هو مثل نوع من انواع الفجل، يكون كلش حار حار، يعني يضرب كهرباء بالراس، مو حار يحرق الحلق. سهل عليهم كل شيء، تاخذ من هنا وبعدين تحاسب على قد مواعينك وفي ما لا لا تباوع على المنيو ولا تسال ولا تشوف هذا شنو وهذا شنو وتساله شنو معناته. شوفه قدامك، عجبك شكله شيله. هاي تبسي مال بيتنجان، شوفها شوفها. اجتي واحده، خلي نرجعها هناك، خليها تروح. طبعا لازم يكون fresh، كلش هواية fresh. حط عليه شوية وسابي، بعدين نحط عليه زنجبيل، نشيل هيجي بس هيجي تطميسه صغيرة بال soya sauce. هاي الاسود اللي يلفون بيها التمن دائما هي شرايح يسموها seaweed، اللي هي مثل نوع من انواع الطحالب البحريه، هم يلفون عليها التمن. بس قريب على الفلافل. جابوا على الفلافل علي، خلي يسمعون كسر. شلون نقول نحط بصل بالباميه بالنسبة للعراقيين، انت تقول هاي فلافل. جربت تقريبا كل الاطباق اللي موجوده، كلها طيبه، اكو اشياء ما عجبتني كلش، اكو اشياء عجبتني اكثر، بس هذا مرتب المكان والفكرة حلوه، فاقول 8 من 10. هسه شو نسوي ورا ما خلصنا؟ المواعين الفارغة نرجعها هنا حتى تضيع عليهم الحسبة. علي المحفظة بعد ما رحنا لهم والله، بس يفشلون العالم. لا لا، موجوده، هسه تلاقيها هناك. شوف اذا مشيوله حلاقيها عند ال security، متاكد انا، بس ماكو احد يشيل هنا. يلا نشوفكم يم المحفظه. وين حطيناها؟ والله نسيت. علي علي مو هنا أنا والله، احنا حطيناه يم الباب اللي طلعنا جينا من النافوره من عنده. ما خايف بس دعوك مو هنا، احنا من هذا الباب طلعنا منه. اي والله هذا ال Five Guys هنا كانت يمكن. اي هذا يات، شفت؟ مو قلت لك دبي غير شكل؟ مثل ما هي ولا احد طاخه اصلا. والله مثل ما هي، والله مثل ما هي يا اخي. دبي غير، والله دبي غير، الله يحفظها البلد check هاي. الفلوس خافين نقص. متاكد ما بيها نقص. يلا يلا امشي. تخيل انه كل مولات اللي بالامارات وحتى اكبر مول بالامارات او يمكن بالعالم وقت الاذان يحطون الله اكبر. مليان سياح، مليان اجانب، والاذان تسمعها باي وقت. من تمشي هنا بمول دبي يمكن تشوف كل جنسيات العالم، اشكال والوان الناس، لبس مختلف، باشكال مختلفة، بلهجات مختلفة، لغات مختلفة، الوانهم مختلفة. اذا ما يجيب لك من عنده لا توافقين عليه. شوف الله خلقنا فوق ولا تحت. استغفر الله العظيم. هاي مو انا، مو حكايتي، احنا قلنا بلا تنمر عليه. كل الناس نفس الشيء، مثل ما اني هنا اكو ناس فوقاتي. شوف ايش كبر هذا القرش؟ تريد تسبح وياه ها؟ شو يسوي هذا اسمك وياه؟ ما يسوي شيء، هذا حباب، اليف. اليف لو باء؟ اليف. اليف لو باء؟ اليف اليف، قلت لك اليف علي، شقه ثقيل ما اريد. طبعا شلون بده يطير بعد؟ مستحيل. سبحان الله. شوف شوف. جاي ينظف المسبح. مسبح خرب. الحوض الحوض قصدي. مسبح مسبح ها؟ الحوض ايه. ما ينكل كل هذا السمك، ولا واحدة من عادة النكل اصلا، ذول السمك ما زينة، بس القرش طيب ترى ها؟ اي والله، والله القرش بيه لحم تحفة. جديات والله دا احكي. خصص لك اقل شيء اسبوع، كل يوم تجي حتى تقدر تشوف كل المكانات اللي بيه. من كل عقلكم هاي الهوسه كلها على هذا؟ هم لو حلو. شو تريد اطبخ لك اياه؟ اطبخ لك اياه؟ حلو لو لا؟ لا. هذا كان اول vlog لنا، اذا عندكم افكار جديدة كتبوا لي اياها ونشوفكم بال vlog الجاي. هاي التاكسي اللي داخل المول، المول كلش كبير، حتى من تروح مكان لمكان تاخذ هاي السيارة تاكسي جوا. وكل باركنات اللي موجودة بدبي تقريبا مدفوعة، كل فلوس، بس هنا سووا نظام جديد اللي هو نظام سالك، نفس النظام مال تعرف المرورية مال الشوارع، خلوه بهذا ال parking. ما تحتاج تاخذ تذكره بعدين من تطلع تدفعها، لا، عندك ال tag مال سالك موجود بالسيارة، هو يقص بوحده.